Mais c'est un plaisir parce que c'est un politique هذه اجنبي ما بين جزائري، هذه حاجة مليحة parce que كاين وحده ما تعرفش هذا يوري لهذا parce que اوروبي يديروا اشتراك parce que باش تولي الجزائر باش ما توليش في ازمة، راهي ازمة اقتصادية واعرة بزاف. Parce que شنو هو لازم نديرو ميزان باش تولي اقتصاد اوروبي، لازم تولي مشهورة بالجزائر، الجزائر العاصمة. Surtout احنا نجيبوا انتاج، هما يعطونا، احنا نعطي لهم انتاج، هما يعطونا انتاج باش تتكون.